لنا. يوم كنت بقدم نشرة أخبار، ودخلت ذبابة إلى الاستوديو واستقرت على أنفي، على رأس أنفي، وأنا على الهواء، فبتعرف يعني الواحد بتضايق، فأنا عملت زي هيك وابتسمت، شايف كيف؟ بعد ما كملت نشرة الأخبار، وإذا محمد جاسم العالي المدير في هذاك الوقت خرج من المكتب تبعه، أجى لقاني، قال لي شو عملت؟ قلت له شو عملت؟ أنا يعني أنا نسيت العملية. قال مبين عامل شيء شغلة هذا. قلت له ليش؟ قال يا أخي تليفونات بتيجيني وبعدين بقولوا دخلوا ذبان كمان إلى الاستوديو، قدم لي جميل عازر يبتسم. لا حول ولا.